بنتك من لما عرفت انه كمال مطر حطمنا غرقت بالمخدرات. صار لازم نعمل check up على الكاميرا. فيك تبقي هالبحصة بقى؟ ليه مش انت اللي بتقتنع وبتقبل انه بعدك بتحبني؟ انا عم بزعل على حالتك. جنى، انا اخذت قرار. صمت الحب، يوميا بعد الأخبار على LBCI وال LDC.